السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم أيها الأحباب الكرام في درس جديد مهم لكل الفئات والكل مستفيد مع هذا الدرس. سنكتشف في هذا الدرس بطريقة احترافية رسم القارب وأمواج البحر في منظر طبيعي، وسنرى كيف تعمل ألوان الأكريليك في رسم منظر طبيعي رائع. فما تفوتوش الفيديو، كله أسرار وتقنيات غتنفعكم في عالم رسم المناظر الطبيعية. وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على اللايك، ونتوكل على الله. البداية غندير خط أفقي غيقسم اللوحة إلى قسمين، ولاحظوا الخط رسمته باليد دون استعمال المسطرة، ثم مباشرة فوق خط الأفق اللي رسمت غندير جبال. لاحظوا الجبال غتكون موازية لخط الأفق، وتقريبا جبال صغيرة ومتوازية. غندير في الخلفية ديالها كذلك جبال أخرى بنفس التوازي، ثم غندير أشجار وحشائش هنا، وكنخطط بقلم الفحم كيف ما كتشوفوا، كذلك حشائش تحت الجبال مباشرة. ولاحظوا الأبعاد سهلة بسيطة. نبدأ في التلوين، نمشي لخط الأفق مباشرة. خط الأفق هنا بالنسبة للصورة من رسمت الجبال كيبدأ ابتداء من قمة أول جبل، كيبدأ خط الأفق. ندير واحد المساحة ديال التلوين باللون الأصفر، غتشد ليا تقريبا الربع ديال السماء. اللوحة مقاس 50 سنتيمتر على 32 سنتيمتر. ندير اللون البرتقالي ونحاول ندخلو في اللون الأصفر. لاحظوا الدرجة ديال الألوان بفرشاة الأنجولو، وندمج اللون البرتقالي مع اللون الأصفر بدون استعمال الماء، لأن الألوان عندي أكريليك، ألوان جاهزة كيف ما قلت. لاحظوا العملية سهلة، كندمج ما بين اللون البرتقالي واللون الأصفر. الآن غنجيب اللون الأزرق والأسود والبنفسجي، درتو الفوق باش نديرو تدرج لوني كذلك غيكون في ألوان السماء. وهاد العملية ربما جربت اللون كيفاش غادي ينسجم مع الألوان، وكيف ما شفتوا ما عطانيش اللون كما ينبغي، إذا خاصني نبدلو من بعد. غادي ندخل عليه الآن اللون البني، ومزيان يبقى لي خلفية لأنه غادي يدعم الألوان اللي غتجي فوقه، وانتم غتشوفوا كيفاش غينسجم. لاحظوا اللون البني الآن، بني فيه أحمر وأسود مع أصفر. ثم نمشي للبحر لتحت ونبدأ في اللون الأصفر. لاحظوا اللون الأصفر، بطبيعة الحال هذا لون انعكاس، اللون ديال البحر ماشي بهذه الدرجة، ولكن لون الانعكاس. كما أقول دائما بأن ألوان المياه تتغير على حسب الجو وعلى حسب الطقس. الآن هنا غروب، هذا الشكل ديال الغروب غادي ينعكس ألوان السماء على البحيرة، غتنعكس ألوان السماء على البحيرة كما ترون. درت اللون البرتقالي ثم غندير اللون البني تحت مباشرة، وغادي نحاول ندير الدرجة لتحت الفوق في السماء. لاحظوا هذا هو اللون المناسب اللي غيناسب لون السماء الفوق. البني فيه الأسود والأحمر، درجتين من اللونين كيعطيوني هذا اللون. وكثرت اللون الأحمر على اللون الأسود، درت اللون الأسود يعني قليل باش عطاني هذه الدرجة. ثم ندمج الألوان مع بعضها البعض، نعاود ندمج مرة أخرى حتى ينسجموا الألوان. لاحظوا كيفاش غادي نحاول نعاود اللون الفوق في السماء، ومع الخلفية ديال اللون غادي يعطيني واحد التدرج رائع. هنا ضفت اللون البنفسجي مع الأزرق، ولاحظوا كيفاش عطى اللون في السماء. ثم نخفف لتحت مباشرة حدا خط الأفق لتحت، لأنه غيكون تدرج لوني ديال ألوان الغروب في السماء. ودائما العمل بفرشاة الأنجولو. لاحظوا كيفاش كنكرر اللون الأبيض باش ينسجم مع اللون الأصفر وتجي
درجه خفيفه. ثم غندير اضاءه لتحت، انعكاس الوان الشمس اللي غتكون في السماء. درت اللون الاصفر والابيض، ودرت لسعات ضوئيه لتحت غتعطيني الانعكاس. الان باللون الوردي والبرتقالي، يعني الاحمر والاصفر والابيض، نديرو سحب الفوق بفرشاة لسان الطير. ولاحظوا الضربات، كنحاول دائما ندير السحب متوازية في السماء، لا بأس ننوع الشكل ولكن نخليها في اتجاه واحد. لاحظوا كيفاش كندير الوان السحب في السماء، وكيفاش كتدخل الوان السحب في حركة جميلة متوازية في السماء. اللون دائما منبثق من الالوان اللي كاينين في السماء، الاصفر والاحمر والابيض والبني كذلك. حاولت نخففهم باش يعطيوني الدرجة. ثم اللون الاحمر والاسود والابيض، بني كذلك خفيف على الجهة اليسرى، ودائما من نفس العائلة ديال الالوان اللي في السماء، لون ابيض واصفر كذلك، باش نخفف الدرجة. الادماج بالاصبع، واحيانا ما كندمش، كنحاول نخدم بالفرشاة فقط باش تعطيني الموتيف رائع وجميل. دائما مع السحب، ونحاول نكرر العملية ديال الادماج. ثم نخفف اللون في الاتجاه ديال السحب لتحت باضافة الابيض لكل درجة من اللون. اي درجة من اللون درتها كنضيف عليها الابيض باش نخففها. ثم ندمج مرة اخرى بالاصبع باش نحاول نعطي للون مساحة ويبان تناغم اللوني، تداخل لوني. الان غنبدا في تلوين الجبال، اللون رمادي وبنفسجي وشيء من الازرق عطاني هاد الدرجة. ونحاول نلون المساحة ديال الجبل اللي في الخلفية، راه كتشوفوا مساحة التحديد بالضبط كنمشي عليها وما نفوتش الخط اللي محدد للجبال اللي في الخلفية. فرشاة انجولو درجة صغيرة، ربما رقم 10. لاحظوا انا خديت فرش هنا بدون ترقيم كيف ما كتشوفوا. المهم ممكن تستعملوا فرش رقيقة كيف ما كتشوفوا. لاحظوا، والعين اللي كتعطيك العبار في الرسم. نفس الدرجة ديال اللون غنضيف البنفسجي فقط، ونحاول نلون المساحة اللي على اليسار بنفس الطبقة ديال اللون. ثم نخفف، لاحظوا في الجهة اللي غيكون فيها الإضاءة، غتكون فيها الإضاءة ديال الشمس، غنخفف اللون. ومن بعد غادي نحاول نكرر العملية ديال التخفيف حتى يبان لي الانعكاس الضوئي اللي في السماء. والقرص ديال الشمس ما غاديش نرسمه الآن. لاحظوا الدرجة ديال اللون نفس الطبقة تقريبا اللي في الجهة اليمنى. ونلون بكل سلاسة وبكل سهولة. نحاول دائما عملية التلوين نمشي مع الإطار اللي خططت بالضبط مع الخط. الآن غنضيف اللون الوردي والبرتقالي، يعني اللون الأحمر واللون الأبيض واللون البرتقالي، وغندير لمسات بهذا اللون باش تبان الحمرة ديال السماء في الجبال. ثم اللون الأبيض درته مع اللون اللي درت في الجبال، اللون الرمادي والبنفسجي ضفت عليه الأبيض وعطى هذه الإضاءة. ونبدا الآن ندير في التفاصيل. لاحظوا بنفس الفرشاة اللي لونت بها كندير اللون من الفوق باش يبان لي انعكاس الضوئي، وندير خطوط متموجة غتبين تفاصيل الجبل والجبال اللي في خط الأفق مباشرة. وهذا هو خط الأفق كما تعلمون. دائما نقطة التقاء السماء مع الأرض في الصورة هي خط الأفق. لاحظوا كنعاود نكرر اللون دائما باش تبان الإضاءة، ونقوي اللون باش نحدد الإضاءة قوية. نمشي للجهة اليسرى نفس الطبقة ديال اللون ونفس الطريقة ديال العمل، ولكن هذه المرة غنبدل الفرشاة، طريقة ديال الضربات ديال الفرشاة. احيانا غنديرها مسطحة باش تعطيني واحد الموتيف
مختلف على الجهة اليمنى. ثم ندعم اللون البني لتحت. لاحظوا كيفاش غنضيف اللون البني اللي هو الأحمر والأسود والأبيض. نجي الآن الجبل الآخر وقويت الدرجة، نفس الدرجة اللي شفتوا في الجبل اللي في الخلفية، ضفت لها الأسود والبنفسجي، عطاتها الدرجة. دائما غنمشي بالتركيبة ديال الألوان ديالي اللي كنخدم بها دائما. يعني اللوحة غتعطيني عائلة ديال الألوان مترابطة ومتماسكة. ولاحظوا هاد الدرجة يعني كتنتمي للدرجة اللي قبل منها تماما. ثم نمشي مع الجهة اليسرى كذلك، نجيبها المتوازية سهلة مترابطة في التلوين، كتعطيني واحد السهولة. وخصوصا وأن الفرش صغيرة والمساحة صغيرة، كما أقول دائما الفرش الصغيرة للمساحات الصغيرة. ثم نضيف اللون الأحمر لتحت. لاحظوا هذه الإضافة للانعكاس اللي كاين لتحت. دائما ندخل الألوان اللي كاينة في المنظر. الآن غنجيب اللون الأسود والأخضر والأحمر وغنديرو في هذه المساحة اللي غتكون مروج وحشائش وأشجار بعيدة. دائما ألون بفرشاة الأنجلو كما ترون، كنضرب ضربات اللي كتعطيني الموتيف ديال الأشجار. هذه مساحة مخضرة مليئة بالأشجار وبالحشائش. التلوين وعملية التلوين كتكون سهلة بسيطة. الآن لتحت ضفت اللون الأسود على التركيبة باش نحاول نعطي عمق للون ونعطي ظل ونعطي واحد الظلمة لتحت. ثم اللون بسلاسة وندمج اللون. ولاحظوا كيفاش كنلون. الآن غنضيف اللون الأسود على نفس التركيبة، يعني كنقوي من اللون الأخضر والأحمر والأسود. هنا ضفت الأسود بقوة لأن الصورة قريبة وعندها ارتباط بالظل 100%، لأن هذه المساحة لتحت كلها غتكون مظللة. نمشي الآن للتفاصيل ديال الجبل الثاني. غندير اللون البني اللي فيه الأسود والأحمر وشيء من الأصفر ثم الأبيض. غندير مساحات لساعات غتبين لي انعكاس ديال ألوان السماء في الأول خفيفة كيف ما كتشوفوا ما كتبانش. ونمشي على الجهة العلوية من كل جبل لأن الانعكاس كيكون في هذه المساحة بالضبط، ولكن خففت اللون على الجهة اليسرى. لاحظوا كيفاش خففت اللون، نفس الطبقة ضفت عليها الأبيض عطاتني طبقة خفيفة من نفس عائلة الألوان. وغيرت حتى الضربات. على اليمين درت ضربات مسطحة، هنا كنضرب مباشرة باش يبان الموتيف ديال الأشجار وحشائش. ثم ما بين الجبال غندير واحد الجبل صغير منعكس عليه ألوان الساخنة ديال السماء وكيبان وسط الجبال. ثم اللون الأبيض الآن نختم به باش نبين إضاءة. وبطبيعة الحال اللون الأبيض راه ضفت ليه البني، ماشي اللون الأبيض 100%، ولكن ضفت ليه البني باش يبان دائما من نفس عائلة اللون، خفيف وفي نفس الوقت راه فيه اللون البني. ولاحظوا التحديدات والخطوط اللي كنبني هنا باش نبين الانعكاس الضوئي واللمسات الضوئية في الجبل. فرشاة الأنجلو دقيقة في تحديد هذه الضربات. نحاول دائما نغني المساحة ديال الجبل من الفوق، أما لتحت دائما كتبقى ظل، لأن هذه العملية هي اللي كتعطيني القوة في بناء العناصر في المنظر الطبيعي. غنمشي للبحر الآن وندير اللون اللي درت في الجبال كانعكاس. لاحظوا المساحة اللي عطيت على الجهة اليسرى والجهة اليمنى. غنمشي مباشرة تحت الجبال ونملأ المساحة بهذا اللون، لأن هذا اللون غيكون انعكاس ديال ألوان الجبال في البحر. لاحظوا كيفاش عطى الآن. نحاول نعطيه نفس الشكل اللي كاين الفوق يجي في المياه لتحت باش يبان الانعكاس قوي وتبان حتى الأبعاد ديال الانعكاس
واضحة وقانونية، دائما بنفس الفرشاة، فرشاة الأنجولو. ضربات كنديرها مسطحة ومسننة برأس الفرشاة، كنحاول نزيكزاكي الضربات باش ندير انعكاس واضح لتحت. لاحظوا المساحة حد هنا، ثم نضيف اللون الأسود على نفس الطبقة ديال اللون، وندير لي انعكاس ديال الجبل اللي فيه الحشائش والمروج في المياه تحت مباشرة، تقريبا نفس المساحة اللي ما بين الانعكاس والجبل. كذلك بالنسبة للجهة اليسرى، اللون البني غندير انعكاس مباشرة لتحت، ثم غندير ألوان ظل تحت اللي فيها اللون أسود وأحمر، غتبين لي من بعد انعكاس في المياه ديال الأشجار وديال الظل. من بعد غتشوفوا العناصر اللي غادي نرسمها والانعكاس ديالها هو هذا اللي كندير فيه الآن. المهم اللون البني بقوة اللون الأسود غادي نحاول نوزعو في هذه المساحات باش نستعد العناصر اللي غندير من بعد، ثم نحاول نفيني ما تبقى من الألوان ديال الظل بضربات، ونضبط المنظر ديالي ونحدد الألوان باش نبدأ في المراحل الأخرى. نعاود نكرر العملية ديال التلوين باش تبان لي اللون قوة. الآن غنرسم شجرة على مقتبل الجبل اللي هنا مباشرة في مقدمة الصورة، وهذا يعني جبل فيه أشجار وفيه حشائش تلة. لاحظوا عملية رسم الشجرة باللون الأسود والبنفسجي والأحمر، وبطبيعة الحال دائما اللون الأسود حاضر وقوي في المنظر. لاحظوا رسم الشجرة والجذوع ديال الشجرة كيفاش كيكون بفرشاة الأنجولو دقيقة. ضروري تختاروا فرش اللي غتساعدكم في رسم الأشجار بهذه الطريقة. لاحظوا كنجر دائما بطرف الفرشاة لأن الرأس كيكون مسنن كيعطيني هذا الموتيف ديال الشجرة. كنتم غادي نضعف في الضربات. اللون البني الآن بدرجة أخرى اللون أحمر وأسود وبنفسجي كيعطيني هذه الدرجة، وندير أوراق الأشجار غنملأ بها كاع هاد الجذوع اللي كتشوفوا بفرشاة أنجولو أخرى بشكل آخر. نحاول نوزع اللون بضربات رائعة غتعطيني الموتيف ديال ظل الأشجار. ولاحظوا اللون كيفاش غادي ينسجم مع الألوان الدافئة اللي كاينة في المنظر. نحاول دائما نضرب ضربات مباشرة بدون ما نسرح اللون، نضرب هكذا كيف ما كتشوفوا، ضربات رائعة وجميلة كتحدد لي الموتيف ديال الأشجار وظل الأشجار. الآن غنجيب اللون البرتقالي. اللون البرتقالي فيه الأصفر والأحمر، وقويت فيه الأصفر، ونبدأ في الاتجاه ديال المروج من الفوق. نحاول نضرب اللون ديال الضوء من الفوق. لاحظوا ونعطي ضربات متوازية كما قلت باش تعطيني الإضاءة، ثم نبدل اللون ندير بنفسجي وأحمر، ونعطي واحد التنوع لوني في هذه المساحة باش تبان حشائش ويبان غنى لوني في هذه المساحة. ثم نضيف اللون الأبيض على البرتقالي والبنفسجي والأصفر باش نخلق تنوع لوني، وندير كذلك التدرج اللوني. ولاحظوا الفوق كيفاش كتبان الإضاءة وكيفاش كيبان لي انعكاس الضوء ديال ألوان السماء على المساحة ديال المروج والحشائش. غنمشي للجهة اليسرى في التلة اللي فيها الحشائش كذلك لون برتقالي مغاير للألوان الأخرى. واللون البرتقالي دائما الأصفر والأحمر، مني كنقوي اللون الأحمر كيعطيني هاد الدرجة. ودرت اللون البنفسجي الآن مع الأحمر باش نوزع اللون البنفسجي في هذه المساحة لأنها مساحة مظلمة ضارب فيها الظل، ثم نعطي إضاءة باللون البرتقالي والأصفر. لاحظوا كيفاش كنضرب من الفوق فقط. غنمشي الآن للشجرة
اللون البرتقالي بنكهة اللون الوردي، يعني الأحمر وشيء قليل من الأصفر والأبيض. وهنا الأبيض هو اللي كيعطيني هاد الدرجة كأنه اللون الوردي كيف ما كتشوفوا. ونضرب بضربات الفرشاة الأنجولو، نوزع اللون ديالي بطريقة جميلة، نغني كاع المساحة المظلمة، ولكن نخلي بعض الفراغات للون البني اللي درت في الأول، ثم نجيب اللون الأصفر الآن ونوزعه على الجهة اليمنى باش يعطي انعكاس ديال ألوان السماء، لأن هذه كلها ألوان دافئة خاصني نستعملها بالقانون ديالها. لاحظوا اللون الأصفر كيفاش كينسجم مع اللون البني واللون البرتقالي. نحاول دائما نغني الجهة اليمنى ونضيف اللون الأبيض الآن، اللون الأخير ديال الإضاءة غيعطيني لسعات ضوئية جميلة غتختم لي هاد المساحة. ثم نوزع اللون الأصفر والأبيض في المساحة ديال التلة باش تعطيني صخور مضيئة هنا، لاحظوا. ثم اللون الرمادي والبنفسجي والأزرق، كندير صخور وأحجار مالئة هاد المساحة. كذلك بالنسبة للتلال اللي على الجهة اليمنى، ونكمل باللون الأبيض خطوط اللي غتبين الإضاءة بنفس الفرشاة تماما. الآن نعطي إضاءة للأشجار باللون ديال البحر كيف ما شفتوا، لون رمادي وبنفسجي باش تبان دائما الانعكاسات حاضرة في الشجرة. ونفيني ونسالي باللون الأبيض على الجهة اليمنى، جوج ضربات فقط، اللون الأول واللون الثاني. ثم ندير الانعكاس ديال الشجرة في البحر، لاحظوا باللون البني، واللون البني دائما أقول بأن فيه اللون الأسود والأحمر. لاحظوا هذا اللون قويت فيه الأسود باش يبان ويبان الانعكاس ديال الشجرة في المياه. لاحظوا كيفاش كندير خربشات باش نصنع الجذوع منعكسة في المياه. نحاول نغني اللون هنا ونوزعه بشكل معقلا باش يعطيني المساحة ديال اللون لتحت في المياه، اللون الأبيض والقرص باش تبان الشمس هنا لون أبيض، وندير قرص ونحاول نعطيه مساحة صغيرة باش تبان الشمس مالئة السماء وعاطي الإضاءة. ثم السحب اللي غتبان بيضاء تحت الشمس وفوق الشمس غتعطي انعكاسات رائعة على هذه المساحة وتغني لي حتى لون السماء بالإضاءة. نمشي لتحت كذلك غنعطي لي انعكاس ديال اللون الأبيض على هذه المساحة، لأن الشمس غتعطي لي انعكاس بقوة في هذه المساحة. ونوزع اللون الأبيض بخربشات وبلسعات ضوئية في السماء غتكمل لي الألوان. ثم نفس الطبقة غنبدا نغني بها لون البحر لتحت. غنوزع أولا اللون الأصفر في هذه المساحة ونحتفظ على اللون البرتقالي، ثم نخفف اللون الأصفر بإضافة الأبيض ونزيد به القدام باش يعطيني الانعكاس في ألوان السماء. ونوزع اللون البرتقالي على المساحات المظلمة باش يبين لي الانعكاس اللي فوق التلة مباشرة. لاحظوا الخطوط اللي كندير كانعكاسات دائما بضربات أفقية وزيكزاك. كذلك اللون البني نوزعه في المساحة اللي فيها اللون الأصفر، وفي السماء كذلك. لاحظت بأن لون السماء خاصو سحب من هذا النوع، يعني برتقالي وردي، الأحمر والأصفر والأبيض. غنقوي الأحمر وندير الأبيض باش يعطيني هذا اللون ويتوزع كسحب في السماء. ثم اللون البرتقالي مرة أخرى تحت التلال غيبين لي بعض الانعكاسات ديال ألوان ديال الحشائش والأشجار. ندرج اللون بإضافة البرتقالي ونبدأ دائما نوزع في خطوط ديال الإضاءة. اللون الأصفر هنا غيكمل لي انعكاس ديال ألوان الشمس
لاحظوا. ثم اللون الابيض غادي نديرو مباشرة في التقاء البحيرة مع الجبال، وكذلك في التلال هنا. واللون الابيض غادي ياخذ مساحة كبيرة في الاضاءة بهاد الضربات بخطوط. لاحظوا كيفاش غنوزعوا في المنظر، وغيحيي لي المنظر وغيبين لي الاضاءة بشكل رائع. غنمشي على طيلة الالوان كلها بخطوط افقية هكذا باش نغني المساحة ديال الاضاءة في البحر. ثم غندير اللون الابيض مع الرمادي مباشرة في المساحة اللي فيها اللون الاصفر في البحيرة. لاحظوا كيفاش غادي يبان اللون الابيض، غيغني لي البحيرة بهاد الخطوط. وهاد الخطوط راها رائعة في تحويل المنظر. ثم غندير بعض النقاط وبعض الانعكاسات الضوئية بهاد النقاط، بيضاء وحمراء صفراء كذلك. نحاول نغني هاد المساحة باللسعات ضوئية. هاد الاشكال كتكون في البحر من كيكون لامع وضاربة فيه الاشعة ديال الشمس. ونبقى نخدم بهذا اللون بخطوط افقية غنوزعها على البحيرة او البحر كامل. لاحظوا كيفاش غنوزع بضربات جميلة غتعطيني كاع المساحات اللي فيهم الظل غتبينهم وتعطي لي انعكاس. ثم نخطط واحد القارب هنا. لاحظوا عملية تخطيط بقلم الفحم. نحدد القارب ونحدد الظل ديالو، الانعكاس ديالو في المياه. ندير اللون البني، لونه باللون البني بفرشاة الانجولو. تلوين سهل كما اقول دائما. لون بني قويت فيه اللون الاسود، غنلونو اللون حتى الانعكاس في نفس الوقت. لاحظوا الانعكاس كذلك غنلونو، وندرج اللون لتحت باضافة اللون الاحمر والاصفر، ونتمجي ونخفف بالابيض لتحت باش يبان الظل الخفيف. لاحظوا والانعكاس ديال القارب في المياه يبان خفيف، وبالتالي يعطيني انعكاس واقعي في البحر. ثم نحدد اللون البني بإضافة الأحمر والأبيض، ونعمم اللون على القارب. لاحظوا كيفاش كنحدد اللون من الفوق. وعلاش درت اللون الأول؟ لأن اللون الأول عميق، كيعطي لهذا اللون لمسة أخرى وكيبين العمق ديال اللون البني. بالتالي كتبقى الخلفية يعني مظلمة ويبقى اللون من الفوق مضيء. نحاول نبين الإضاءة والجوانب ديال القارب باللون الأبيض. لاحظوا كيفاش كنحدد برأس الفرشاة الخطوط البيضاء، ونعطي انعكاسات ضوئية في القارب باللون بني وبرتقالي بضربات خفيفة دائما ولا ساعات. وندير مساحة الإضاءة ومساحة الانعكاس الضوئي. لاحظوا نحاول نغني هاد الانعكاسات والتحديدات في القارب. ثم نكمل ما تبقى من الإضاءة. غنوزع اللون الأبيض مباشرة أمام القارب، لأن انعكاس ألوان الشمس غيبان موازي للقارب، بالتالي غيبان انعكاس رائع باللون الأبيض. بهاد اللمسات الأخيرة نكون نهاية المنظر ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هاد التقنيات بالشرح والتفصيل. ما تنسوش دائما اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.